غلطه عند l'Espérance. الكره ترجع بالراس، صراع كبير ياسر ويهرب البرازيلي يان ساس، خطيرة جدا يان ساس، يان ساس والهدف الاول، 1-0 للترجي الرياضي التونسي. اول هفوة في l'axe، المحور. اسامة بوقره يتوغل، اسامة يدخل المنطقة الجزائيه، وزع رودريغيز والهدف الثاني، هدف ثاني للترجي من هجمة معاكسة ورودريغيز ما يفلت. حط الكرة الفناك، يلعب passe حلوة، رودريجو معلم، رودريجو patron، فماش تسلل، فما كرة وفما هدف، 1-0 للترجي الرياضي التونسي. ليه 1-0 يا ساس؟ 1-0 يا ساس، واحد. سيا تقطع، تنفيذ بشكل خاطئ، تنفيذ سيء من جانب توفيق الشريفي، والانطلاقه من جديد توفيق الشريفي، السقوط، فرصة الاول والهدف الاول، جول الترجي، رودريجو رودريغيز يفتتح. قبل التنفيذ، كرة من يان ساس في القائم الاول والهدف الاول، جول الترجي، رودريجو رودريغيز يفتح. والكرة مقطوعة في دفاع النادي الافريقي، فرصة الثاني، الثاني للنادي الافريقي، رودريجو رودريغيز يضاعف النتيجة. حسام اتقى، يمشي حسام، كرة بينية خطيرة، رودريجو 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 والهدف الأول، الترجي، الترجي يفتح باب التسجيل، الترجي لا يتوقف. أسامة بوقرة يحاول تجاوز دفاع الملعب التونسي، يوزع الكرة، الهدف الثاني، الهدف الثاني، جول الترجي، رودريجو رودريغيز يضاعف النتيجة. المراوغة ثم من جديد بن حميدة، التوسيعة وهدف التعادل، جول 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 الترجي، رودريغيز يعدل. الافريقي، كرة للترجي، رعد بوشنيبة الراسية والهدف الاول للترجي، جول الترجي، رودريغيز يسجل هدف اخر في مرحلة. deux مع رودريغيز، رودريغيز تسديده والهدف الثاني، الهدف الثاني للترجي الرياضي التونسي، يرفع في مناطق الجزاء وراسيه والهدف الثالث للترجي الرياضي التونسي. الترجي ونجم الساحلي في سوسة، دربي العاصمة، مباراة الذهاب. هذه كرة والهدف الثاني، الهدف الثاني للترجي، رودريجو رودريغيز، الهدف الثاني للترجي، مباغتة الكرة. سوي سوي يلعب كرة في اتجاه تقا، يرفع كرة تقا والتوزيع الثاني والهدف الثاني للترجي، ينساس البريد. ينساس، ينساس يمهد، رودريجو يصوب، جول.